السلام عليكم. معشر ليزيكونوميست، وصلنا في هاد السلسلة لهاد ليكزارسيس 7. شنو في هاد ليكزارسيس 7؟ قالولنا لو بروميي 7 2018 l'entreprise Khalib a cédé un matériel industriel acheté le 1er janvier 2016. قالك هاد الشركة باعت في شهر 7 2018 واحد الماتيريال اندستريال كانت شراتو واحد في شهر 1 2016 amortissable selon le procédé linéaire, durée d'utilisation 10 ans. Lors de la cession, من باعوه une plus-value a été réalisée représentant 10% de la valeur d'origine hors taxe. من باعوه نلقاو بأنه كاينة واحد plus-value، يعني كتر واحد القيمة اللي هي كتر من داك الفينا ديال 10%، كتمثل 10% من لا فالور دوريجين. هاد لا سيسيون باعوه، هاد الماتيريال باعوه ب 29750 درهم. ريغلومون بار شيك بونكير، تخلصو بار شيك. باسي toutes les écritures relatives à l'exercice 2018 concernant ce matériel industriel. الحاجة الوحيدة اللي عارفين المونطون ديالها هي السيسيون، ولكن ما عارفينش الدوطاسيون شحال غدوز في هاد 2018. هاد 6 شهور ديال 2018 شحال خصنا ندوزو فيها ديال الدوطاسيون، وشحال الفي ان ا، وشحال دابا. باش نجبدو هاد المسائل كلهم خصنا نعرفو لا فالور دوريجين شحال كتساوي. عندنا البري دو سيسيون هو 29750، وعندنا واحد المعلومة أخرى قالولنا une plus-value a été réalisée représentant 10% de la valeur d'origine. حنا واحد القاعدة عارفينها اللي هي البلو-value راه هي البري دو سيسيون ناقص الفينا. دونك هنا إلا درنا ندير واحد القضية هنا، حنا عارفين بأن البري دو سيسيون ناقص الفينا كيساوي البلو-value. البلو-value هنايا شحال قالوا لينا؟ البلو-value une plus-value a été réalisée représentant 10% de la valeur d'origine. يعني هاد البلو-value شحال فيها؟ راه هي 10% ديال لا فالور دوريجين. نعاودو نكملو بهاد المعادلة. بري دو سيسيون ناقص الفي ان ا كتساوي 10% ديال لا فالور دوريجين. البري دو سيسيون عندنا هو 29750 كما كتبوا لينا هنا. ها هو البري دو سيسيون 29750، غنديروه ناقص، غنفتحو القوس. الفي ان ا شنا هي؟ راه هي لا فالور دوريجين ناقص توتال دي زامورتيسمون. ياك حتى لحد هنا حنا مفاهمين. كتساوي 10% نيت ديال فالور دوريجين. نعاودو نشرو هادي، عندنا هي 29000 29750 ناقص الفالور دوريجين راه حنا ما عارفينهاش، غتبقى فحال هكاك. غادي نشرو فالور دوريجين موا هاديك موا مع موا غتولي بلوس، تولي هنا بلوس. التوتال ديال لي زامورتيسمون شنا هو؟ راه هو لا فالور دوريجين فوا، نديرو القوس، راه هو لا فالور دوريجين فوا
لو طو عندنا لا دوري ديوتيليزاسيون شحال هي 10 إذا 100 مقسومة على 10 هي 10%. لو طو هو 10%. 10% مضروبة التوتال ديال لي زامورتيسمون. حنا فوقاش خديناه في لو بروميي جانفي 2016، يعني 2016 كلها 12 شهر، و 2017 كلها 12 شهر، و 2018 غير 6 شهور. يعني عندنا 12 شهر زائد 12 شهر زائد 6 شهور هي 30 شهر. هي 30 مقسومة على 12 ونسدو القوس، وعاد نسدو القوس الثاني. هادشي كله كيساوي 10% ديال لا فالور دوريجين. حنا باقيين غاديين. دابا إلا لاحظتو حنا راه عندنا معادلة فيها مجهول واحد اللي هو في او. غنعاودو نشرو هنايا 29,750 ناقص لا فالور دوريجين زائد 10% مضروبة في 30 على 12. إلا درناها بالكالكولاتريس 30 مقسومة على 12 هي 2.5 مضروبة في 10% هي 0.25. إذا زائد 0.25 في او. هادشي كيساوي لينا 10% في او. بقاو غاديين مازال مساليناش المعادلة. دابا هنا عندنا وهاد 10% هنا راه هي 0.1 في او. اش غادي نديرو؟ هاد في او غدوز ليها، وهاد زائد 0.25 غدوز ليها، وهنا غتبقى 29,000. هنا غتبقى 29,750 كتساوي لينا هنا غادي تولي عندنا 0.1 في او، وهاد ناقص في او إلا دازت لهيها غادي تولي هي زائد في او، وهاد زائد 0.25 إلا دازت ليها غتولي ناقص 0.25 في او. عندنا 29,750 كتساوي 0.1 زائد 1 هي 1.1 ناقص 0.25 كتساوي 0.85. 0.85 في او. إلا بغينا في او كتساوي لينا هنايا 29,750 مقسومة على 0.85. إلا حسبناها غادي نلقاو في او هي 35,000. احنا دابا لقينا لا فالور دوريجين هي 35,000. دابا يمكن لينا نعرفو الدوطاسيون. أول حاجة غادي نخرجو هي الدوطاسيون ديال هاد العام ديال 2018. عندنا الدوطاسيون كي كنديرو نحسبوها. الدوطاسيون غادي نديرو كتساوي
هي 35,000 لا فالور دوريجين مضروبة في لو طو هو 10%، هو 0.1 مضروبة شحال من شهر عندنا 6 شهور، هي 6 مقسومة على 12 كتساوي هي 1750. هذه هي الدوطاسيون. وإلا بغينا الفي ان ا راه هي هادي، هي إلا بغينا الفي ان ا نحسبو الأول التوتال ديال لي زامورتيسمون، توتال دي زامورتيسمون. شنو قلنا التوتال دي زامورتيسمون؟ كيساوي هو 35,000 مضروب في لو طو اللي هو 10%، هو 0.1 مضروب في شحال من شهر استعملناه 2016 كلها يعني 12 شهر، زائد 2017 كلها 12 شهر، زائد 2018 6 شهور، هي 30 شهر. إذا 30 مقسومة على 12، هذا هو التوتال ديال لي زامورتيسمون. وإلا بغينا الفي ان ا اش غادي نديرو؟ الفي ان ا كنديرو هنا، غادي نديرو الفي ان ا نديرو جوجهم نديرو ليهم فيزيون. هنا غادي تخرج لينا الفي ان ا كتساوي هادي ناقص التوتال ديال لي زامورتيسمون. إذا الفي ان ا هي 26,250. حنا بشحال باش بعناه؟ ب 29,750. إذا عندنا بلي فاليو ياك. دابا ملي عرفنا لا فالور دوريجين ولا دوطاسيون ديال هاد 2018، هاد الدوطاسيون راه ديال 2018، هاد التوتال ديال لي زامورتيسمون راه ديال 2016 زائد 2017 زائد هاديك 6 شهور ديال 2018، راه فيه 3 الأعوام ياك. متفقين؟ دابا عاد يمكن لينا نديرو لا كونطابيليتي. شحال باش بعناه؟ ب 29,750 ياك. إذا عندنا لا بنك ها هي دخلت ليها 29,750. منأكتيفيش 29,750. وهنا بري دو سيسيون دي زيموبيليزاسيون كوربوريل هو هذا 29,750. كما قلت لكم راه هاد لي كونط كيتعاودوا. هادي راه سيت اون ايموبيليزاسيون كوربوريل راه غنديرو لها 7,513. لا بونك راه سي لو ميم، فين ما كتحرك لا بونك كنديرو هاد الكونط هذا. الدوطاسيون اللي حسبنا ديال العام 2018 هي هادي 1750، وهنا 1750 غندوزوها ها هي. دوطاسيون ديكسبلوطاسيون دامورتيسمون دي زيموبيليزاسيون كوربوريل هذا هو الكونت ديالها، و لامورتيسمون ديال الماتيريال اوتياج هو هذا. ومن بعد الفي ان ا لقيناها هي هادي ها هي 26,000، حيت هاد الماتيريال راه حنا بعناه ما غاديش يبقى عندنا في لاكتيف ديال الشركة. 26,250. التوتال ديال لي زامورتيسمون 8,750 ها هو حسبناه هو هذا ها هو. والماتيريال شحال باش شريناه؟ لا فالور دوريجين اللي لقينا اللي قلبنا عليها هي 35,000. إلا جمعنا هادو بجوج نلقاوهم هما 35,000. هادي الفينا 6513 وهادي
هذا هنا كنديرو التوتال ديال لي زامورتيسمون، وهنا كنديرو الفينا، وهنا هادي هنا كنديرو لا فالور دوريجين. صافي خصها تخرج متبقاش في لاكتيف ديال لونتربريز. ليكزارسيس ساهل، خاص غير شوية ديال التركيز. كنتمنى تكونوا فهمتوا هادشي اللي درنا. مازال ان شاء الله غادي نخدموا دوطر اكزارسيس في هاد السلسلة هادي ديال لي زامورتيسمون. كنتمنى لكم التوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.